وحده من دلالات ال social media مسويه منجز كلش عظيم، كون احنا كعراقيين وعرب نفتخر به. شنو هذا المنجز؟ مشتريه iPhone 17، وقع من ايديها انكسر، وبنفس الدقيقة اشترت واحد ثاني. صدقني هو هذا المنجز اللي حققته. الوقت أغبر، بعد ما كنا نتفاخر بعلم، بثقافة، بمعلومة، صرنا نتفاخر بجهاز، تليفون، سيارة، واللي الأوادم اخترعته حتى يكون بخدمة البشر، البلوجرات سووه وسيلة ترفع من قيمتهم. قيمتك الحقيقية يحددها علمك، لا جهازك ولا تليفونك. وعلى فكرة الدلالة هاي علقت لها بهذا الكلام وحذفته. ليش؟ لأن البشر اللي بلا قيمة أصعب لحظة بحياته من تواجهه وتكشف له الوهم اللي هو عايش بيه.